انتوا عارفينها. لما بسمع ان الكونجرس الامريكي عايز يعاقبنا عشان قانون الجامعات الاهليه، واردوغان بسلامته اللي كل شويه حاشر نفسه وناقص يعين لنا رئيس بمعرفته او واحد من جماعته علشان ننور رضا السلطان العثماني الجديد، ولا قطر اللي قلبها حنين والعواطف الجياشه اللي خايفه على مشاعر العساكر المصريين وشغله بالها بجيشنا مش عارف ليه. حتى السعوديه عايزه ترسم لنا سياستنا الخارجيه بمعرفتها. لما بشوف كل ده بحس ان هم بالبلدي كده فاكرين الحيطه المايله بتاعتهم، وده امر غير مقبول ولا على المستوى الرسمي ولا على المستوى الشعبي. ده بالنسبه لنا كلنا كمصريين. طول عمر مصر بتقود ولا تنقاد ابدا، مهما كنا فقراء وهم كانوا اغنياء، طول عمرنا احنا اللي سايقين.